هذا باب الحديد. طبعا مساحة المسجد الأقصى بجميع ساحاته بقبة الصخرة 144 دنم. هذه ساحات المسجد الأقصى يوم الجمعة تكون مليئة بالمصلين. هذه أحد شوارع البلدة القديمة في القدس، وهذه تسمى عقبة السرايا. استنى شوي بس اصور. الين عقبة السرايا، وهذا طريق الواد، وهذا سوق القطانين. هذه شوارع القدس القديمة، البلدة القديمة. هذا طريق من هنا يودي إلى حائط البراق. وهذا باب آخر من أبواب باحات المسجد الأقصى، فيه متوضأ وفيه حمامات رجال ونساء. يسمى باب المطهرة. وهذا باب آخر من أبواب المسجد الأقصى، باب سوق القطانين. هذه أضرحة لفيصل الحسيني وعبد القادر الحسيني وموسى كاظم الحسيني.